بيكم بالمدرسة كان يجيب مساحة ويظل يمسح بالورقة، حتى لو الورقة ما مكتوب بيها شيء، بس اهم شيء يظل يمسح بالمساحة، فيوقع من المساحة مثل الشعيرات، فهذا يجمع ذن الشعيرات ويقعد يجعص بهم بالقلم. من مسويها؟ هاي المساحة من تمسح بيها تتآكل، هو هذا اللي يتآكل كنا نجمع بيه بالقلم ونجعص بيه. ها لقفتك. بس الاساطير كانوا يسووها. كم واحد بيكم تافل فوق الصوبة؟ وما اوصف لكم الريحة المعفنة اللي تطلع من الصوبة من وراء اللعاب او من وراء التفلة. هاي التفلة من تتبخر اصلا راح تولد ريحة لعبان نفس، فانت من تتفل فوق الصوبة راح التفلة مالتك تتبخر، عبالك تطقطق حرمل. كم واحد بيكم يعضعض بالدقم مال الريموت ومطير الدقم مالته؟ كم واحد بيكم كان يسوي هاي الحركة، يجيب دنبوس ويدخله بيك بين الجلد ويفوته وهيجي يطلع عبالك طاب بصبعك. تدري ايش كم مرة مسوي هاي الحركة؟ شوف هاي السوالف كلهم مسويها هنا. اذا اكو شيء بيني وبينك مشترك اكتبه بالتعليقات.